بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلوات والسلام. حبيباتي الكريمات، حبايبي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم تكونوا بصحة وعافية وفي فرح وسرور. نبعث لكم تحية طيبة من الجزائر البيضاء إلى كل العالم العربي الإسلامي، يزفها لكم عبر أمواج الأثير. أما بعد، اليوم عندي وصفة للزكام، يعني للسعلة الحادة وضيقة الصدر وضيق التنفس. نبدأ بسم الله على بركة الله. عندنا كاس، راكم تشوفوا فيه صغير، تاع زيت الزيتون. وانا مش كي نقول لكم كاس ديروا كاس، بالك ديروا اكثر بالك ديروا اقل، يعني ما فيش، المهم زيت الزيتون. وعندنا الزعتر البري، ها هو. نبدأ على بركة الله. عندنا التحضير، نبداو بالزعتر. هذا درناه في، يعني استعملته في مقلاة صغيرة هاكم تشوفوا، ووضعته فوق النار وبدأت نخلط فيه حتى تبدل لونه. بعد ما يتبدل لونه تغربليه في صيار، ثم أختي الكريمة تبدأي في استعمال الوصفة. نبدأ على بركة الله في التحضير. التحضير، شوفي بلارة كيما هاك، هاهي بلارة بالغطاء تاعها. نضع فيها هذا الزعتر، راكم تشوفوا. انا ما نوريكمش المقادير تاع الزعتر، باسكو لانه الزعتر ما يضرش، وحنا نعرفوا باللي الزعتر نستعملوه كشراب تيزانات، وهو جد جيد الزعتر. انا بعد ما غربلته هكذا، هو هذا والله العظيم 100% لمرض الزكام. وهذا اقسم بربي راني رايحه دركا، يعني في الليل نستعملو لصدري، باسكو انا راني مريضه، يعني انا راني مريضه بلا غريب. راني في مده اليوم 3 أيام، وراني نتناول، طلبوا لي الشفاء العاجل باذن الله، وراني نتناول في الثوم، يعني السنه ثوم تنقيها وتكرفشيها، تخلطيها مع كاس حليب كبير، او مع كأس ماء سخون، او مع كأس تيزانا، او مع كأس زعتر، وتشربيه. انا اكل بدون شيء، من ساعتين ناكل الثوم، راني مليحه الحمد لله. ان شاء الله الشفاء العاجل باذن الله. وقلت لك اختي الكريمه، ها هو الزيت الزيتون. نفرغ كل الكاس هذا هكذا، وتخلطين جيد الزعتر هكذا اختي الكريمه. وبعدها تغلقين البلارة هذه. بعد تخبي البلارة هذه، يعني تخليها في وقت الليل، يعني بعد ما تشدي الفراش تاعك تكوني رايحة تنامي، تشدي معك يعني كتانة كبيرة ولا سربيتة، تسخني الزعتر هذا، تعاودي تسخنيه على نار يعود دافي، يعني تقدري لجسمك يتحمل، يعود أكثر من الدافي. تستعملي في ظهرك كل من الكتاف حتى الضلوع،
وتستعمليه من قدام، من صدرك يعني من تحت الرقبة حتى ديري حتى تستعملي حتى للثدي تاعك، حتى لتحت الضلوع، سخون مدة 3 أيام. فوالله العظيم بدون ما تذهبي إلى طبيب، وبدون ما ديري سيبو ولا ديري ليباري يعني تشكك ولا والو. الزعتر ذا قسما بالله كي يكون الإنسان مريض من الرئة، مريضة يبرأ من الرئة، يعني عنده مرض في الرئة يبرأ من الزعتر هذا، راهو دواء قاطع. أختي الكريمة، كما أزيدكم شيء آخر، الزعتر هذا تقدري، هذا اللي كنت تشوفوا فيه هذا اللي ما قليتوش ما حمرتوش فوق النار، تقدري ديري شوية مغرف يعني ملعقة كبيرة في كأس كبير من الماء، 2 كيسان كبيرين من الماء، وتشربيهم ليلا وصباحا. كذلك الزعتر راه مليح لاغريب يعني للسعال. ونشكر كثير اللي راهم يبعثوا لي في التعليقات ويشكروا فيا، وبارك الله فيكم. ولا تنسوني أخي أختي الكريمة بالأبوني، الاشتراك والجرس والضغط فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى فيديو آخر، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء.